صباح الخير الدراري. Cardio ديال ديما ال pre-workout ديالنا مكاين عصر الحمض على قلبك. الدراري انتم شوفوا، الا ما كنتيش كدير ال green tea يعني الشاي الاخضر، حاول دير بلاصتو خل التفاح. ضروري ما يكون مع شي ليمونه يعني حامضه وشوية ديال الماء سخون. كاع الناس اللي باغا انها تجيب واحد النشافه اللي زويونه، يعني غتساعد، ماشي غتجيب لك هي، ولكن غتساعدك بواحد النسبة اللي كبيرة، والجلده ديالك ترخاخ شي شوية وتعاونك. فراه خصك تجرب هذا البروتوكول ضروري كل صباح على الريق، ولكن هذا الشيء ضروري خص يكون وراه cardio، ضروري خصك تجربه، ضروري. حاول ما امكن، وحتى في الهضم ديالك، حتى في المناعة ديالك تتولي ما منفوخاش الكرش ديالك، تولي الهضم ديالك زويون، تولي مرتاح، كرشك بخير. حاولوا تجربوه. يلا نتلاقاو في لاصال. الابطال صحة بخير، السلام عليكم. بعدا المهم الحصة ديال الكتاف عندنا اليوم، سالينا ال séance ديال ال cardio، خرجنا داكشي اللي خصو يتخاد، دخلت سخنت الكتاف مزيان، بديت بال rowing قبطه عريضة. التمرين هذا كنا كنخدموه في old school، يعني كنا كنخدموه في المدرسة، كنخدمو في المدرسة القديمة. Do you believe that upright rows are bad for your دابا راه مابقاش كيتخدم نهائيا، ما عرفتش السبب علاش. من التمارين اللي غيعطيوك العرض ويعطيوك مساحة في كتافك ويخدموك trapèze مزيان. انا نتقل شي شوية، وهذا ال série الاخراني كتشد قطع حتى وكنجيب ال barre من عيوني بحال بنضرب الحنجرة واحد وكنعصر trapèze. I was standing, staying still, never said what I feel. And every time I took the blame, carried all this quiet shame. 'Cause all the pressure in my chest, I've gotta fight to catch my breath. When every step still feels the same, trying not to break. Where do I go from here? Maybe I'll disappear. If I don't try, I'll never know. الابطال كيف ما شفتوا ساليت الروين، donc فيها 4 séries 12 répétitions. من بعد ساليت اللور، دابا بنتم غادي وكندور، غنتم جاي بحال هكا تنجي لقدام الكتاف. اي muscle ما تحاولش انك تدخل تخدمو زعما بلا عقل ولا خطه، اي حاجة في هذه الحياة خاصها خطه، حتى التمرين ديالي خاصو خطه. ضربنا ال rowing، دابا غادي نضربو كتاف اللور، ضربنا فيهم التمرين الاول، غنعاود فيهم التمرين الثاني بالكيبل. من بعد غادي ندوزو ان شاء الله التمرين ديال جناب الكتاف. الكيبل هنايا ديما تخدم به الكتاف، جيبو الكتاف، باش دابا تخدم به الكتاف نطلعو فوق تنجيبو الكتاف، يعني الطول مع الكتاف، لدرجة اني نقبط ونخدم بحال هكا تيجيني في كتفي مقاد. I'm waiting on you. Where do I go from here? There will be no more tears. Kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside. Giving up, it's my turn this time. They took a shot, now I want mine. You fall, I rise, I take the wheel. So this is how it feels. Where do I go from here? Maybe I'll disappear. If I don't try, I'll never know. I'm waiting on you. Where do I go from here? There will be no more tears. Kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside. YouTube. الدراري سالينا ال séance ديالنا. Donc عندي post workout meal، عندي 50 غرام ديال cream of rice، وعندي ISO whey scoop حتى هوايا، وعندي تمره. هذا هو post workout ديالي. So هادشي اللي كاين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جايين. ما تنساش subscribe، like، commentaire زويون، ولا خاصتكم اي حاجة، اي معلومة، اي formation، اي حاجة بغيتيها في هذا ال domaine هذا، كتب لي commentaire في اليوتيوب لتحت، غنحط لكم الانستغرام ديالي، دخلوا ليه. اي حاجة خاصتكم، اي حاجة كيف ما كانت. وتحياتي ونهاركم مبروك.